الرحيم النهارده هنعمل احلى بسبوسه ممكن تاكليها وممكن تعمليها في البيت. جبت لك الطريقه دي من حلواني، وصدقيني مش هتلاقي طريقه زيها او انسي اي طريقه تانية للبسبوسه. معايا النهارده المقادير سهله خالص وهتلاقيها متوفره. معايا نص كيلو دقيق سميد، بنجيبه من عند العطار او ممكن مغلف زي ما انت عايزه، بس يكون حبيباته رفيعه مش سميكه. ومعايا ربع كيلو سكر، ومعايا 150 جرام سمنة سايحة، و150 جرام لبن. معايا 3 معالق جوز هند على حسب الرغبة طبعا. ومعايا 100 جرام عسل جلوكوز او عسل نحل، او ممكن عسل كمان بتاع الكنافة اللي هو التقيل ده. ومعايا فانيليا. معايا بقى للشربات 350 ملي مية، و250 جرام سكر. هسيبلك المقادير كلها في صندوق الوصف. اول حاجة هنعمل الشربات عشان يلحق يبرد، لان شربات الكنافه بيبقى خفيف بارد ومش سخن زي ما احنا عارفين. دي اول تكه في عمايل البسبوسه المظبوطه. حطينا هنا الميه على السكر وحطينا فانيليا، وهنحاول ندوب شويه في السكر ونحطه على النار. يعني طبعا السكر مش هيدوب كله، بس اهو بنحاول ندوب شويه عشان نساعد في ذوبانه. هنجيب صينيه بقى مقاس 32، اللي هي المقاس الكبير اللي في الطقم الصواني، اللي الحيطه بتاعته او الجناب بتاعته مش مرتفعه. ودي برضو تكه للبسبوسه، لانها لو الجانب بتاع الصينيه عالي البسبوسه هتنشف وهتشقق معاكي. هندهن كده الصينيه كويس جدا. لو عندي قطعه زبده طالعه من التلاجة يكون افضل كتير في النتيجه، لكن انا ما كانش عندي صراحه، حطيت سمنه وطلعت برضو كويسه. ندهنها بقى من كل ناحيه كده. ده شربات على النار. اول ما يبتدي يغلي هنضيف عليه عصير نص ليمونه، لو كبيره، لكن لو صغيره ممكن ليمونه. طبعا العسل بتاع او الشربات بتاع البسبوسه ما بيعقدش، يعني بنغلوتين كده وننزله على طول. ده بقى دقيق سميد، هنحط عليه السمنه ونقلبه كويس جدا، بس ما نبسش. يعني دي برضو تكه من تكات البسبوسه الصح، ان احنا ما نبسش في الدقيق السميد، لانه زي الدقيق العادي بيعمل عرق وممكن ينشف البسبوسه. احنا بس بنوزع السمنه على الدقيق كله. في الاول كنا بنبس في الدقيق، وكانت بتطلع ناشفه، مهما نعمل كانت بتطلع برضو ناشفه. حطيت كده الجوز هند وبرضو بقلبه بوزعه على الخليط كله. هنركنه بقى على جنب. انا هنا لقيت البوله صغيره، رحت نقلته في بوله كبيره. هنجيب بقى اللبن بتاعنا والسكر، ربع كيلو السكر وال150 مللي لبن وال100 جرام عسل الجلوكوز. ده بيبقى عند مستلزمات الحلواني رخيص جدا، يعني البطرمان ممكن يبقى كيلو الا ربع ب10 جنيه، فانا بجيبه بينفعني في حلويات رمضان كلها. بيدي برضو نتيجه حلوه وطعم حلو للسيرب او الشربات. حطينا 100 جرام وبندوب شويه ونرفعه على النار، يا دوبك يدفى، ما يسخنش خالص، يدفى عشان السكر بس يدوب. هنضيف بقى كل المكونات اللي هي السايله دي على الخليط الاولاني بتاع الدقيق السميد والسمنه، وبرده بنقلب بالمعلقه. هنخلط بقى المكونات كلها كده بالمعلقه، وبرده من غير بس ولا عجن كتير. الصينيه ديت انا بعد ما دهنتها دخلتها التلاجة علشان السمنه اللي فيها تجمد وما تختلطش بالبسبوسه اللي هحطها، وتبقى عازل بينها وبين الصينيه. حطينا بقى الخليط في الصينيه وبنحاول نوزعه، ونراعي طبعا السمك يبقى واحد في كل جانب من الصينيه. نوزع كده بالراحه. على فكره يا جماعه، في تكه مهمه جدا جدا، بعد ما تحطي الخليط في الصينيه لازم يقعد نص ساعه في التلاجة. التكه ديت بتغنينا عن حط البيكنج باودر، لان حبيبات السميد بتشرب من السوائل اللي فيها فبتنفش
وبتبقى كأنك حاطه بيكنج باودر، بس مش حاطين بيكنج باودر عشان دي مش كيكه، دي بسبوسه. احنا دخلناها الفرن على درجه حراره 220 او 200 على حسب طبعا الدرجه اللي عندك. قعدت حوالي 20 دقيقه وطلعت بالشكل الحلو دوت. اول ما تخرج بقى هنسقيها بالشربات اللي بدرجه حراره المطبخ، مش مغلي ولا حاجه، الخفيف. طبعا اول ما تحطي الشربات هتحسي ان هو كتير عليها، بس هو مش كتير، هو المقدار ده مظبوط قوي قوي عليها. هي بعد فتره بسيطه بتشربه كله وبتبقى طريه وحلوه جدا. كل حاجه، كل الملحوظات هسيبها لك في صندوق الوصف، المقادير بالجرام وبالكوبايه. ده شكلها بعد ما شربت السيرب كله. بجد بأمانة أنا كنت فعلا يعني محتارة في البسبوسة، لأن أكتر حاجة كانت بتفشل معايا، بس إن الطريقة دي ادتني نتيجة حلوة جدا جدا، ما تفرقهاش خالص عن أي محل من محلات الحلويات. أهم حاجة برضو من ضمن الحاجات المهمة للبسبوسة إن هي تبرد خالص، علشان تديكي قطع متماسكة، تقدري تنقليها من طبق لطبق ومن صينيه لطبق من غير ما تتفتفت منك وتبقى مبهدله في شكلها. انا سبتها بس حوالي ربع ساعه، كانت لسه دافيه، لكن لو كنت سبتها اكتر من كده كانت هتديني قطعه متماسكه اكتر من كده. شوفوا طبعا شكلها ولونها، هي بصراحه يعني تيبيكال من اللي احنا بنشتريها. جربيها ومش هتندمي، وان شاء الله ان شاء الله تدعي لي على الطريقه دي. اهي قطعه متماسكه، ولا لازقه في صينيه ولا مبهدله ولا مهريه، غير طبعا طعمها وريحتها مش قادره اقولك. انا كده خلصت وصفتي. مستنيه منك بقى لايك وشير، والاشتراك في القناه ده اساسي، وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.